هلا والله بالشباب، رجعنا لكم في جديد بحلقة جديدة. اليوم لعبتنا مختلفة، ماينكرافت. اليوم نلعب لكم ماينكرافت. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات على وصلونا 100، وصلونا وخلونا نطش على مود، وحطوا لنا لايكات على مود يوصلكم جديد بجديد. راح نبلش نبني لكم بيت هاي المرة بحجر. اهم شي شباب دعمكم. يعني إذا تبون أنزل لكم يوميات راح أخليكم رابط الانستغرام بالوصف. وإذا تبون هو أنزل لكم مقاطع ماينكرافت ومقاطع مختلفة، مقاطع محتوانا راح ننزل لكم يومياتنا. نسوي لكم يومياتنا احنا بالانستغرام كلها. حسابنا مال الانستغرام جديد ولازم تتابعونا شباب. شباب وحسابنا على التيك توك هم لا تنسون تتابعوه. أتمنى منكم وصلونا بأقرب وقت 100,000، نريدكم توصلونا.